بويا احكي لي على بكري كي كانت الدعوة وكي كنت. بكري ولدي الدنيا كانت صعيبة، ماشي كيما دروك شي راه ساهل مع هذيك الانترنت. كيما انا بكري par exemple باش نروح نقرا كنت نقطع 10 كيلومتر من العين النواره حتى ولاد ابراهيم، ومن تما ندي clandestin، تاع clandestin ما نركبوش فيه، لا نشبطو مرة، ولا هذوك كاميونات فرقونه هذوك تاع فولكس فاغن هذوك تاع بكري. من بعد نروح نقرا، بعد كي نولي نروح عند مول الكوشة ندي عليه الخبز تاع خبز. فدوك السناوات هذوك parce que حنا كنا 13 واحد في la famille، كنا نخدموا في الصيف، كنا نرفدوا السيمه على ظهرنا، ومن نولوا للدار 10 كيلومتر هذيك نفوتوا على واحد الغابة. نوض نوض كما تكذب على الولد، نوض. بويا اسكت، بويا ماشي قدام بويا. نوض ديك تبان لي في وجهي. اسمعني ولدي، اسمعني نحكي لك انا. انت احكي لي جدي. انا نحكي لك كي كنا حنا في فرنسا، وقت فرنسا وكل شيء، كنا نطلعوا للجبل نحاربوا. شوف يا ولدي انا كي نتفكر حنا جبنا لكم الحرية، ديك الاغنية اللي تدور لا 65 هكا. 65 ياك غلط جدي. لا ودي في 54 نتلف ليضات هنا. طلعونا فرنسا لواحد الجبل، قالوا لنا les Français هذوك الكلاب هذوك، قالوا لنا شوفوا انتم يا جماعة يا تبيعوا البلاد يا تموتوا. ما انت مع من كنت جدي؟ ها وهنا راك تداصرني يا ولدي، يا نوض شو الحق بوك تما. على باليش علاه كاين différence كبيرة ما بين le père algérien و les pères الاخرين. Bon انا غادي نفهمكم هذا ما ديروش عليه. حنا شفنا باللي le père algérien جاي ماشي كيما الاخرين، سما على بها اليوم غادي نهضروا عليه. كيما par exemple هو يدير حاجة ويقول لك ما ديرهاش، هذه حتى حد الان مازال ما فهمت عليها، parce que هو السلطة وعنده le droit يديرها، وانا كي نكبر غادي نديرها. صاي ولادي كاين des fois صحيح. بغيت تهضر هضر، تفضل تفضل. لا معليش تفضل سامحني تفضل. ايوا des fois هذه الله يرحم بوكم حبسوها. كاين des fois كاين 11 fois. دوك نعيط لبوك نخبره. Bon نعاودو نولوا ال sujet تاعنا. Des fois تكون مريح في امان الله، تكون تلعب ولا ما تعرفش تكون دير حتى يعيط لك يقول لك روح، mais en fin de compte ما كان والو زعما. غدا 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 لا صاي جوجل. و des fois تاني يكتب المكتوب وطيح في des situations اللي لازم تخبر بوك شا صرا، يصرو صوالح ملاح ولا ماشي ملاح، المهم تا لازم تخبره. مالا كي يصرو صوالح ماشي ملاح انا نوصيك شوية على بوك، ما تعطيش direct، تقولهاش voilà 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 تكتله، اي حبه حبه. بسم الله يا ربي. ويا الله كي راكم غايب لاباس صعيب صعب غايب لاباس خير كي راكم دايرين؟ لاباس لاباس يا هضره الدعوة مليحة. دعيت لكم ربي، الحمد لله، دعيت لكم ربي وان شاء الله يا ربي كاع توصلوا لهذيك ان شاء الله يا ربي. والله لا منورة منورة منورة، وما صرا والو الدار كيما خليتها. لا الحمد لله يا ربي. كاين غير حاجة ابويا صغيرة، المطرق تاع المصلحة هذاك الموف هذاك نقرب. عاودي عازت ولديها ومطرق تهضر لي عليه فهمي. المطرق شقرده باين باللي خوك الافريد تاع خوك هذا. لا وقيله ما نسيته في الحوش. صح فاتت البقرة طاحت عليه قرداته الله يرحمها مسكينه. بقرة ماتت؟ بقرة ماتت. شي زراها البقرة؟ هربت. ليش هربت؟ هربت من الحريقه، الدار انحرقت بويا. دار شحرقها، دار شحرقها. اخويا كان يكمي في كارو تاع خوك يكمي. طاحت الطفيه وحرقها، حرق معاها ثاني. الله صح ك sportif كارو في فماي كارو. مش عارف انا كان مغموم مهموم ما قدش. لا ما تقولوليش انا صوالح. امنا ماتت. كرموا 109 أطفال. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك يا رب العالمين، ان شاء الله في ميزان حسناتك. عقوبة لينا ان شاء الله 1200. Bon كاين ثاني حاجة اللي ان شاء الله انا من كبر ثاني اللي نديرها parce que حاجة شابه. بوك jamais يقول لك باللي انا راني غلط، jamais يستعرف، toujours انت هو الغلط، هو toujours عنده الصح. كيما كي تهرس انت كاس يكون في كوزينه تهرسه، بوك شي يقول لك؟ يقول لك انت حمار هرست الكاس. يكون بوك يدخل كوزينه يهرس كاس، يقول لك انت الحمار اللي حطيت الكاس هنا. سنة دي شمالها انت حمار تقول حمار. دوك تهبلوني، ادرك واحد ما يصليني ظهرني والو وراه صلاة. الصلايه وراها، كل خطره نحطها في البيت وراها الصلايه. بويا عن الشيطان دايرها في كتفك مالك. شكون اللي حطها هنا؟ Des fois تاني بوك يسقسيك des questions pièges اللي ماذا بيك ما تواجبش، parce que الا تواجب هاك راك في la merde، ولا تواجب هاك ثاني راك في problème كبير. تسمى ماذا بيك مين يسقسيك une question piège فحت هرب. كاين question وكاين top session وكاين des fois و des cœurs و des yeux. ولا العام اللي فات واحد السيد يا ودي اسكت علينا انت العام اللي فات. ودي بغيت نسقسيك انا واحد الحية قبل ما نقلعو تفكرت في راسي، انت ولدي وانا بوك، عندك الافضلية مايل من جهة امك ولا من جهتي؟ زعما شكون اللي تبغيه اكثر؟ ما نبغيش نفرق بيناتكم بويا، ما كيف كيف زعما كيف كيف. لو كان نقول لك محسوب، لو كان نقول لك انا نروح الماريكان وامك حليمة تروح لفرنسا باري، مع من تروح انت؟ نروح لباري مع امك. وعلاه ما تجيش معانا؟ باري تعجبني شغل فيها les Algériens. ولو كان نقلبوا انا نروح لباري وامك تروح الماريكان. هنا نروح الماريكان بويا. انا هادي نفهم منها باللي انت تبغي امك اكثر مني. صاي لا بويا ما بقاتش قاعدة هنا. لا بويا ريح، هاو باري رحت لها، نعاود نروح لباري ثاني خطره زوجه، نروح امريكان نبدل شوية بويا راك فاهم. روح روح لا بويا روح راح لباري. Bon des fois تاني تكون مع بوك ويجي صاحبك يشكلها عليك قدام بوك، هذه هنا الا تفهم صاحبك، الا تفهم ما تحق ما تقول له. ملي نكون مع بويا ما تجيش لعبها ما تعرفنيش. على الاذاعة على الانترنت. بويا راه معايا صاحبي، راه معايا صاحبي، ندوه معانا؟ ندوه bien sûr. شكون فيهم؟ عزيز، عزيز جاري. عزيز ولد جلالي. واه اروح عزيز خليه يريح قدام. صح. كي راك داير عزيز؟ خير. جلالي كي راه داير؟ لاباس والله الحمد لله. لك سيدتي أحلى المواعيد الرمضانية، لا يحلو رمضان. خاص بويا ماشي ولا هذا راه قاعد مش عارف شنو يهضروا. دير لنا شوية موسيقى. بغا يديروا موسيقى، ديروا موسيقى. انا ماشي التليفون عندي. I ain't got no motherfucker. That's why I fucked your bitch, you fat motherfucker. First don't fuck your bitch in the clique you play. West side when we ride, come equipped with game. You claim to be a player, but I fucked your wife. We bust on bad boys, niggas fuck for life. Plus Puffy tryna see me weak, hearts I rip. Biggie Smalls and Junior Mafia, some more gas. Get out the way, yo, get out the way, yo. Biggie Smalls just got dropped. Little move and let me hit him in his. سمعتوا اش قال مع التالي؟ Get out the way yo, get out the way. بوك مال علاه خلانا وراح. بويا prof تاع anglais. Bon à la fin بغيت نقول واحد الهضرة، اللي راه يدير في المونتاج هنا يدير موسيقى تبكي حدها، ديرها تبكي وتقنط وديرنا noir et blanc. دير النو ولا تقد النو، دير النو، دير دبر راسك. حنا دروك درنا لكم بودكاست على الاباء، الدار اللي رانا عايشين فيها تاع اب، سما دروك اللي راه يوكلنا ويشربنا. غادي يشوف هذا الفيديو. سما هادي شنو معناتها؟ الكابا عمرها قش وتاكل على الله. Bon هذا الفيديو ما عرفناش كيفاش نكملوها، ثم غادي نقولوا السلام عليكم على ثلاثة. نقولوا السلام عليكم على ثلاثة، وانت تروح منا وانا نروح منا. واحد زوج ثلاثة. السلام عليكم. نعيو نعيو نعيو. My life be like, yeah. Living like a fingertip. Sometimes I fall, I slip. Yeah, more friends I be more like you. Yeah, about to put the fire with the things I do. I'm on an island by my lonesome stranded. Low key and stand candid. Reflect on all the things I try my hand at. Search for the equation to persuasions I'm used to. Find a comfort in the zones of clouds and bones I get loose to. A mountain is far.